السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. كما شفتوا نهار جديد وفيديو جديد. المهم فيديو مختلف. هنايا تقولوا دي فين كاينه؟ انا هنايا راه في السطح. طلعت للسطح هنايا نشارك معكم الكاك الوجدي. كل واحد شنو كيقول له الكاك الوجدي. هنايا جيت نشارك معكم. طلعت هنايا السطح حيت عندي هنايا الفران وعندي هنايا ما كنهبطوش لتحت على حساب كيتسخن الدار. المهم دايرة هنايا في السطح. المهم هادو كما شفتوا دابا راه جاي غير السطح وجاي غير واخا الدنيا ما ملبساش. المهم ماشي مشكل، واحد الوقت غنلبسها ان شاء الله يا ربي. نتوما عارفين دابا الصهد وداكشي، بنادم ضروري دابا كيحتاج السطح وكيحتاج كيطلع كيتبرد فيه. المهم طلعت هنا نيت نصايبها معاكم. الحكم عندي الفران هنايا، وهنا نيت حتى الخبز وداكشي غنبقى نديرو هنايا الفوق. دابا مع تجي الحرارة كنوض في الصباح، يعني في الصباح كيكون الحال بارد، نطلع هنايا نعجن وشي حاجة لا تقضى هنايا وعاد نهبط لتحت. واخا باقي ما ملبسينش، ولكن واحد المدة ان شاء الله يا ربي بعد ما نلبسها. وكما شفتوا عندي داك البلاكار ديال الكرا، ولكن عنده البيبان ديالو باقا ما لصقتهمش ليه وصافي. هنا كنت كما شفتوا الفيديو دات، كان واحد جدير د النعناع، كنت شريت قبطه د النعناع ولقيت فيها واحد الجدوره وانا نغرسهم، وشوف ما شاء الله كيفاش ولاو غزالين والله. الا زرتهم غير هكاك وصافي، يعني ما مشيتش اهتميت بهم، ما دازت عليهم هاد الشتا وداز كرا تنبتوا بوحديتهم وعاشوا. قلت انا راه كاع ما غادي يعيشوا، وشوف ما شاء الله كي ولاو وصافي. كما شفتوا هنايا مشيت لكم على الموضوع ديال الطريقة ديال الكاك. المهم الكاك راه كلشي كيعرف يصايبو. المهم دواز اتاي هكا كيتحتاج لا في الصباح ولا هكا في العشية ال goûter ولا. المهم يعني لا هو ولا الفقاص صراحة خصهم ديما يكونوا في الدار صراحة. ايوا صافي. كما شفتوا هنايا الخوت، درت كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الججلان، نافع وحبه حلاوة، ومعلقة ديال النافع مطحون هو وحبه حلاوة مطحونين. ودرت هنا معلقه ديال ال vanille، نسمه المزهر، ودرت نص كاس ديال المزهر. المهم ما درت لا زبدة لا الزيت. المهم اللي بغى يدير الزبدة، عفوا الزبدة والبيض، اللي بغى يدير بيضة هكايا ويدير الزبدة، معلقه الزبدة ممكن نديرهم. المهم انا هنا ما درت لا بيض لا زبدة، درت غير كاس ديال الزيت وكاس ديال المزهر، كاس ديال سنيده، نص كاس ديال الججلان، بعد ما نقيته وحمرته شوية وصافي، وخماره وحده وخميره ديال وفانيه وحده وصافي. اخوتي انا راه مشيت كنهضر خليت الموضوع ديال المهم كما شفتوا هكا كيجي بهاد الطريقة، هكا كيجي ساهله وكيجي لذيذ وكيجي زوين. كما شفتوا هنايا صافي. بعد هنايا بعد ما كما شفتوا كنديروا بهاد الطريقة هكايا، كنلويه بهذا الشكل هكايا وكنحطو، وكنولي عاد كندير واحد الكمية، كنولي عاد كنرجع له كنقادو وكنقطعو بالمقص وكنحطو هكايا في الصينية اللي غندير في الفران. المهم هنا كنت بديت مع العشية، راه كنبدا الجو شوية على بالكم فيديو راه شوية مضبب. طلعت معطلة السطح، كانت الحرارة والله البنات واحد الجو، شنقول لكم الجو ديال الصيف والله الا الاجواء ديال الصيف. في الصباح كيصبح البرد والضبابه والحال بارد، وفي مع ديك 10 11 12 ما شاء الله كتولي الشمس حارة بزاف وصافي. هنا طلعت قلتها برد الحال، عاد طلعت هنايا وهنا كان شوية الجو راه بدا كيظلام. دابا نوريكم حتى الضو بدا كيشعل في الزنقة. ايوا صافي. كما شفتوا هكا عقبلوا على الفيديو، نتمنى الفيديو يعجبكم واخا جا شوية كيبان ليا شوية مظلام. صافي. كما شفتوا كنحرب لهم بهذا الشكل هكايا، كنشبر هكايا المقص. كاين اللي كيقطعهم هكايا، كتلويهم هكا ويقطعهم بالموس. المهم انا هنا استعملت هكايا المقص وصافي. كيجيو منسمين، كيجيو زوينين. بنتي انا ما بغاش ترصي، كتنقز من جهة لجهة. ايوا صافي. الله يجعل ربي يخليكم نتوما وليداتكم. صافي. هنا بعد ما نكمل الكمية اللي عندي كاملة، وخليكم مع الفيديو باش تشوفوا الشكل ديال الكاك كيفاش جا. وصافي الحباب ديالي، هنا بنتي راه شاده وحده كتلعب بها. كما شفتوا هنايا بعد ما غادا نكمل هاد الكمية كاملة، عندي راه هنا في هاد الصينية ديال الفران، وغادا نشبر البيض. المهم بغيتي ديري البيضة كاملة، بغيتي ديري غير الصفار ديالها، ممكن كما درتوه. ممكن انا هنا درت غير الصفار ديال البيض، ولكن ملي درت الجزء الثاني درت اللاطه الاخرى درت فيها البيضة كامله، ولكن جاو بحال بحال، ما كاين حتى شي فرق، جاو بحال بحال في اللون. صافي كما شفتوا هنا بعد ما صافي كنحربلو شوية هكا، وعاد كنولي كنقادو، كنجبدو شوية وكنقادو. صافي كما شفتوا جا على هذا الشكل، هاد الطريقة بحال هكا. دابا بعد ما غادا ندهنو هكايا بالبيض، وغادا نشد الجنجلان. المهم اللي كنتي بغيتي مثلا حتى يطيب، عاد كدهني بداك شوية ديال ال confiture ولا شوية ديال العسل، وكديري فوق منهم كاوكاو. المهم الطريقة اللي بغيتي وكديروها فيه. صافي كما شفتوا هنايا البنات، راه الجو هنا بدا كيظلم. كما شفتوا هنا راه الضو بدا كيشعل الضو في الزناقي. المهم دابا الجو شوية بارد، الجو زوين في هاد الساعة. وهذه الاجواء بعد دابا راه المغرب هنا باقا ما أذناتش. هذا هو الجو ديال الزنقه، كيكون جو زوين هكا. وهذا هو الكاك ديالنا بعد ما حمرته، بعد ما طاب. المهم كيجي على هذا الشكل هكا. قولوا لي رايكم كيفاش جا. كيجي زوين، كيجي مقرمش. دابا راه شدت التليفون في يدي، فلقيتش كندير نفتح معكم شي وحده. المهم كيجي رائع، كيجي مقرمش، كيجي زويون. طريقه سهلة وبسيطة والله الا بحال دابا بحال هكايا بنادم ديما يدير في الدار بحال المسائل هكايا، كويس في العشيه، كويس القهوه، كويس يعني هكا شوية د الحلوى، شوية د الفقاش، شوية ديال هاد الكاك. ثاني يكون بنادم يصايبو ويخليه، كيتحتاج هكايا. المهم هكا ال goûter هكا في العشيه، ولا المهم غير كويس الاتاي هكا وحليوه. ايوا صافي الحباب ديالي، وهذا هو الكاك. كما شفتوا جا على الطريقة هكا ولا هاد الشكل هكا، كيجي طريقه زوينه. وهذا هو الفيديو. يلا خوتي خليتكم على خير، السلام عليكم. فيديو قادم ان شاء الله يا ربي. ما عرفتش هاد الفيديو انا فوقاش غينزل، عرفتي كنعانيو بزاف حنا من الويفي، من الجو، ما عندناش، ما كيمشيناش بواحد السرعه، عرفتي؟ راه حتى كنكونوا نصيفطوا ال audio هكا للحباب ديالنا ولا كيبقى ما عرفتش شحال وهو كيدور عاد كيهبط. دابا الفيديو راه ما عرفتش فوقاش غادي يهبط. يلا خوتي خليتكم، السلام عليكم.